السلام عليكم ورحمة الله الإخوان، تبارك الله عليكم. مرحبا بكم في فيديو جديد. وأخيرا وصلت الكلية، عاد وصلت. نفتحوها ونشوفو واش فيها. كنتمنى تكون بهاديك لاكارت بعدا. سبيكر الموتور، بلاعة خردة. إذا لاكارت كاينة هنايا. إذا هادي وهادي وهادي، هادو لا، هادي لا، هادو لا، هاد الجقلالة كاملة لا. هادو لي ستيبر الموتور غادي نصاوبو بهم شي روبوت. ها اللي عندنا مهم هما هادو. واخيرا وصلوا لي كارت. اذا هيا بنا لنواصل العمل. هادو فيهم دو رولي. نعمل واحد ديسكريبسيون رابيد على هاد لاكارت. المهم هنايا عندنا الجي ان دي لاماس، وهنا لي زونطري اللي غادي يجيهم لي سورسي بروغرام 1 بروغرام 2 5 4. هنايا بي سي سي 12 فولت اللي غادي نخدمو بها لي غولي باش ما نخدموهمش بهاد البي سي سي ديال لا سونطرال. هنايا كاين دي فوتو كوبلور بور ايزولي لا بارتي دو لا كوموند من لا بارتي دو بويسونس. طبعا كاين هنايا هاد الترانزستور الصغارين ديود زينر بور ريغولاسيون ديال لا طونسيون، ودي ريزيستونس هنايا بور الفونكسيونمون ديال هاد دي ليد. هنايا دي ليد، هنايا بور لا بروتيكسيون ديال هاد الفوتو كوبلور. هنايا لي سورسي رولي الكوما والان سي والان او. هنايا غادي نستعملو الكوما والان او. هنايا غتكون لا كوموند. هادشي ما كاين بالنسبه لهادو. نبرونشي لي كوموند هاد 4 انت 1. انا عندي هاد لي كابل واجدين، تقدر توصلهم باي طريقه، تقدر تسوديهم، تقدر دير لهم شي لعبه. ها هما لي 4 لي زونطري. بقى لي لاليمونطاسيون غنعمل هذا جراوند جي ان دي والبلوس. بلوس غنديرو هنا. إذا هادو البلوس والموا، وهادو دي كوموند. هادو البلوس غادي نبرونشيهم مع البلوس ديال لا باتري. الموا والبلوس ها هو مبرونشي بلوس والموا. بقات لي دابا لا كوموند. طبعا غادي نستعملو ديك لي سورتي الخطره اللي فاتت مازالين كيما هيدا. دابا غادي نغولي لا سورتي بروغرامابل مع لا كارت غولي. طبعا غادي نستعمل لا ريزيستونس لانني ما تايقش بهاد لا ريزيستونس اللي دايرين هما هنايا. ماشي ما تايقش، حيت نورمالمون هاد لي كارت هادو معمولين على كارت اردوينو بحال هاد الشكل هيدا. شنو هاد لي سورتي هادو كيخرجوا 5 فولت، ما كيخرجوش شي 12 فولت. حنايا عندنا لا سورتي 12 فولت. اذا هاد لا ريزيستونس هادي غتكون معموله pour la limitation ديال الكورون pour une tension de 5 فولت ماشي 12 فولت. ولهذا غنخلي لا ريزيستونس ديالي غنخليها هايدا. نبرونشيهم هادو ب4 بيهم.
دونك انا دوزت لي كابل هذا. واحد الملاحظه لاحظتها هنايا، واحد الرولي ما يخدمش معايا. علاش؟ لان الا لاحظتوا هنايا هاد لي فوتوكوبلور، شوف لاحظت هنا واحد مقلوب، حيت هو كيتيدونتيفيا بهاد لو طغو، هاد لو طغو صغيور اللي هنايا، هذا هو باش كنروبيريوه. هاد لاباط هادي مثلا نيميرو 1، هاد لو طغو هذا. الا لاحظتوا هنايا في هاد الفوتوكوبلور الثاني هذا مقلوب، الثالث صحيح في ميم سونس، والرابع كذلك في لو ميم سونس، الا هاد الثاني هذا مقلوب. المهم حنا غادي نسيستيو هذا، ما خدمش ديك الساعه، غادي نقلبو ماشي مشكل، ندي سودي ونسودي. بوغ لانستون خلينا دابا مع هذا. اذا حنا برونشيناهو، نبرونشيو 12 فولت، نبرونشيو 12 فولت، احنا برونشينا 12 فولت. طبعا ما خصناش نساو نليو لاماس ديال الكومان ديال لا سونطرال مع الكومان ديال هذا، لان نورمالمون خص تجي واحد الكوما، واحد جي ان دي بحال هادي خصها تجي هي اخرى. ما عرفتش علاش ما عملوهاش هنايا. على كل حال نشركوا هاد لي ماس مع بعضياتهم كما كنت متوقع. كما كتشوفوني هاد الفويون الثاني ديال الرولي الثاني هذا كاين انومالي هنايا، هذا ما خدامش. نعملو ان تيست. لي زون هو الاكسيتا الثاني، لا هو الاولاني، الثاني فيه ديفو، الثالث ها هو، الرابع ها هو. دابا نعملو واحد ليكزومبل براتيك. كما قلنا انا برونشيت هنايا واحد لا سونطرال اللي غتكوموندي واحد الموتور باغ اكزومبل باب الكراج. برونشيتها هنايا في لا سورتي، لا سورتي 2، وبرونشيتها واحد الكاش الكتريك. سحب مثلا البانيل باغ اكزومبل واحد البورت برانسيبال ديال الدار، درتها في لا زون واحد. كذلك هادو اللي فيهم هاد لي دو رولي هادو يقدروا يكومونديو شي فولي غولون ولا شي حاجه، يقدر دار بوست لا بوطون كاستري ودار فوق منها الساروت، اولا شي بريز الكتريك بحال هذا مثلا، ولا هادي الدار تحت منه، دار تحت منه بور باش اكتيفي ولا ديزاكتيفي بريز الكتريك. تيستيو هاد فتحوا لابليكاسيون. دابا خدمنا غير 4 لي زون بروغراماب. من بعد نشوفو لي زون اللي كاينين في لا كارت لان، فيها تما 8 لي زون، 6 لي زون، 6 و4 هي 10 سي سوفيزون. ناكتيفي باغ اكزومبل الكاش الكتريك عندي في نيميرو 1. الا لاحظت هاي اكسيتاس شنو هنايا خصنا نوقفوها. كذلك ومثال هاد الموتور الكتريك ديال بورت كراج عندي في لا زون 2، ناكتيفيوه. هنايا خصنا بوسوار، نورمالمون خصنا بوسوار باش نوقفو، خصنا نطفيو مرة ثانية عاود. خصنا بوسوار، مكرهناش هاد التريتيك يشوفو لنا هاد شي ميزاجور هاد لي بوطون هادو، فايت ما يكونوا بوطون اون اوف يزيدو لنا شي بوطون ولا شي جوج بوطونات فيهم بوسوار. الا دارو لنا شي ميزاجور مزيانه وزادو لنا هاد لي بوطون، هادشي ما كاين بهاد هادشي اللي كاين. باغ اكزومبل الا بغيتي توقفو خصك توقف من دوزيام اكسيتاسيون عاود. صافي. وهاد لي بريز هادو راه الدراري راه عارفين، تبارك الله عليكم. غا الحريفيه ما غتحرفش، كونتاكت ها هو كونتاكت، والله يجعل البركه. بالنسبه لديك لي فويون اللي كيبقاو شاعلين
نقدروا دابا هادو اليتا دو غوبو شاعلين، نقدروا نديزاكتيفيهم من البروغراماسيون دي زون في ديك انفيرسمون دو بولاريتي. كنقلبوا لا بولاريتي وصافي. عاوتاني ملي غيكونوا شاعلين في ليتا دو غوبو غيكونوا طافيين حتى ليكسيتاسيون عاد يشعلوا. Il suffit d'inverser la polarité pour chaque zone programmable. هادشي ما كان بالنسبه لنا هاد الشيء الاخوان. طبعا استعملنا لا كونيكسيون انترنت باستعمال لابليكاسيون. لا ميم شوز بور لا لين تيليفونيك، لا ميم شوز. بقاونا ديك لي زون اللي كاينين بلا كارت لان. في الفيديو البروشين ان شاء الله غادي نشوفو كيفاش ناكتيفيهم وندير لهم شي فيديو ان شاء الله. وهادشي ما كاين وغيكونوا شي فيديوز القادمين ان شاء الله. غادي نستعملوا اللي ما عنده شي، اللي ما كيسوق بارشي مثلا على لو سيستيم ديال لامتيليتيك، غادي نتكلموا على الدوموتيك باستعمال الكارت اردوينو هادي ولا هادي ميغا ولا اونو. غادي نستعملوا قلت الكارت اردوينو. كتنقام الدوموتيك سهله ورخيصه. هادشي ما كاين. وبقى لي نقول لكم السلام عليكم، وما تنساوش تعملوا لنا لايك وتبارطاجيو.